Thank you once again. شكرا مرة ثانية على مجموعة المتحدثين. وحقيقة أن أكثر الناس الذين يتأثرون بذلك من حيث المكسب أو الخسارة هم الشباب الذين هم بصدد أن يلتحقوا بسوق العمل وما يمكن أن تصبح حياتهم. وآخذين في هذا في الاعتبار ندعو شبابنا من أنحاء مختلفة العالم لفرض أسئلة على هؤلاء الثلاث قادة الذين سينضمون إلي الآن على المسرح: رئيس البنك الدولي أجا بانجا، ولدينا أيضا الرئيس السابق لدولة تشيلي ميشيل باشيل، وثارمن شانموغوراتنام رئيس سنغافورة. أهلا بكم، وأرجو أنكم على أهبة الاستعداد للإجابة على بعض الأسئلة الصعبة. إذا ارسلوا إلينا هذه الأسئلة الآن. السؤال الأول من هل هناك أي سؤال وصل إلينا الآن؟ أرى السيد في القاعة هنا. تفضل تفضل، وأتمنى أنك تطرح سؤالا صعبا. اسمي ماركو، أنا فرنسي نيجيري، وعندي سؤال أطرحه على أي جي. أنت الآن تعمل في البنك لمدة عامين، هل وجدت شيء أسهل مما توقعته والعكس صحيح؟ وعندما تنظر في المستقبل، وما الذي يجعلك على الثقة لأن البنك يقوم بتحقيق الأجندة المنوطة به؟ إذن يتحدث أجاي. ما أدهشني في الجانب الإيجابي هو عمق وثراء الفريق الذي يعمل في البنك الدولي. فعندما تود أن تتعرف على إحدى الموضوعات مثلا متعلقة بالمياه، لكن هنا في البنك يمكن أن تتصل بأشخاص وتحصل على مناقشة تعلمك على هذا الموضوع الذي قد لا تعرفه كثيرا، ولكن يكون لديك معرفة كبيرة في النهاية. هذه الجودة ليس أنه على مستوى الخبرة وأنك تعمل أيضا مع دول مختلفة، هذا حقيقة أصل هام، وهذا لم أفهمه تماما قبل أن أنضم إلى البنك الدولي. ولكن الجانب الصعب أن كيف نعمل مع بعضنا البعض بحيث نطلق هذه الطاقة المختلفة. فلدينا بنوك العامة أو الحكومية والخاصة ومن ناحية أخرى، ولدينا كل هذه الجانب، وقد نمت مع مرور الوقت، ولكن للأسف أحيانا تعمل في شكل منفصل عن بعضها البعض، وحتى أحيانا يحدث هذا بين البشر داخل شركة واحدة. فعلينا أن نكسر هذه الانعزالية فباستخدام أيضا هذا، وليس أحيانا سهل. وبالتالي وأشعر ثقة فيما يتعلق بخلق وظائف لنا. حان الوقت لتقديم مواردنا مع بعضنا البعض لجعل هذه الفرص متاحة، ولدينا القدرة لتمكين الشعوب بالبنية الأساسية من خلال آيدا وآي بي آر دي. ولدينا المعرفة في البنك، لدينا توفير السياسات لتقديم الإصلاحات فيما يتعلق بالسوق العمل وقوانين الإفلاس وغيرها، ولدينا أيضا أذرعنا التي تعمل مع القطاع الخاص مثل IFC وغيرها لمساعدة القطاع الخاص. ولا يوجد كيانات مثل كيان البنك الدولي الذي يمكن أن يقدم هذا، ومن هنا يأتي ثقتي وطموحاتي. إذن هذه تتسم بخطورة بشكل إيجابي أو جيد، صحيح. إذا سننتقل إلى سؤال مطرح على الرئيسة باتشيلي من سؤال مطروح عبر الإنترنت. رغم هذا التقدم، لكن المرأة تواجه ما زالت حواجز أو عوائق لتحقيق نجاحات. كيف لنا أن نغلق الفجوة بين الرجل والمرأة في سوق العمل؟ شكرا. أنا عادة أستقبل أسئلة متعلقة بالنساء أو المرأة، وبطبيعة الحال وأنا يسعدني الإجابة عليها.
المرأة أصبح مزيد من إمكانية فرص العمل، ولكن عندما نرى هناك أزمة اقتصادية أو جائحة أو غيرها، المرأة هي الأولى التي تخسر وظيفتها، والأول التي تخسر وظيفتها وآخر من يتعافى من هذه الظروف. هناك أيضا قوانين لمكافحة التمييز أيضا هنا، ولابد أن ندرك فعلا أن المرأة تمثل نصف المجتمع، ولكن لابد أن نعطي فرصة لها كي تزدهر. فعلينا أن نعمل بشجاعة وبشكل ملح. ماذا الذي يمكن أن نفعله هنا؟ أولا لابد أن نعترف وندرك وننتبه إلى ما تقوم به المرأة بدون إعطائها الرعاية الكافية، وخاصة عندما نتحدث عن المسنين أو من ذوي الإعاقة. والمرأة عادة هي التي تقدم رعاية لهذه الفئات، وهذه تكون حقيقة فئات لا يتم النظر فيهن أو نهينا. ولكن عندما نتحدث على البنك المركزي عندي وقاموا بدراسة أظهرت أهمية هذا الفئة من العاملات التي تقدمن هذا النوع من الرعاية ولا يحصلن على وكان يمثلن 26%، وفي حين قطاع التعديل يمثل 14.2%. وإذا رأيت في مساهمة قطاع التعدين في قطاعات أخرى يصل 20%. لكن إذا نتحدث عن ربع الاقتصاد لا يؤخذ في الاعتبار، صحيح. وبالتالي كيف أن نوفر هذه الرعاية لهذه الفئة التي توفر دخل للأسرة؟ فالحكومات عليها أن تنظر في هذا وتنظر في توفير الرعاية لأطفالها مثل والأشخاص الذين يحتاجون إلى رعاية من ذوي الإعاقة. ولدينا مراكز في بلادي لكن هي ليست كافية وما زالت مكلفة، ولكن من الأهمية بمكان توفيرها وأن تصبح أن هذا العمل مهني وإدراك ظروف عملهم والحفاظ أيضا على صحتهم النفسية، لأن المرأة والزوجة أو الأم التي ترعى طفلها ذوي الإعاقة تحتاج إلى مثل هذه الرعاية، وبالتالي وكيف نوفر لهم الحلول. ثانيا أن الأهمية بمكان أن نفكر كيف نضمن أن المرأة تحصل على نفس الراتب لنفس العمل أو نفس الوظيفة. هذا الشيء لا يحدث في العالم بأجمعه، لكن لا أعرف ما هو الوضع داخل البنك الدولي، ولكن هذا لا يحدث خارج البنك الدولي. وأنا عندما كنت مرشحة في حملتي الانتخابية هل كنت سمعت هل أنا إذا أصبحت رئيسة هل أحصل على نفس راتب الرجل إذا وصل لمنصب الرئيس؟ وبالتالي لابد أيضا أن نتأكد من هذا، لأن في كثير من الأماكن حتى أو المواقع نرى هناك قوانين تحفظ ذلك ولكنها لا تنفذ أحيانا. والشيء الأخير هي أن نرى مزيد من النساء في مناصب إدارية. عندما كنت رئيسة قمت بدراسة أو أوفر فرص للمرأة في مجالس الإدارة في الشركات، ورأينا كيف يكون أداءهن متميز في هذه المناصب القيادية. وأدعو أن نتوسع في ذلك، وأن هذا يفيد جميع الأطراف. ونعرف عندما يكون المرأة دخل فهي تخصص 80% من دخلها لأسرتها ولتعليم أسرتها والرعاية الصحية لأسرتها. فإذا الجميع يفوز هنا، المجتمع يفوز والرجل أو الرجال يفوزون لأنهم يصبحوا أكثر سعادة. سأتحدث بالمزيد عن المساواة في هذا المجال بين الرجل والمرأة.
من يريد التعقيب على ذلك؟ هو يحاول تجاهلي. أجاي دقيقة إن أردت أن تتحدث عن هذه المسألة. لقد أعطتنا ميشيل لمحة مفيدة جدا للنساء وحول النساء من أجل المرأة والبشرية والاقتصادات. إن عدم استخدام المرأة بما يكفي لمواهبها ومهاراتها، وإن عدم تدريب المرأة بشكل كاف هو خسارة كبيرة للاقتصاد للعالم، والكثير من ذلك يحدث في الدول النامية، وهو أيضا مشكلة في الدول المتقدمة. إنه خسارة في الرواتب والعائد. كما تحدثت ميشيل، يستفيد الرجل مثله مثل المرأة، فكل من الرجل والمرأة يكونان في موقف أفضل. الرئيسة باشلي، ربما علينا أن ننظر إلى مسيرتكم في البنك الدولي. ننظر أيضا إلى نظام التعويض للموظفين في البنك الدولي، وهو المساواة في الرواتب بين الرجل والمرأة. إن التحديات كثيرة، ولكن إن التركيز على هذا الموضوع يبدأ من تغيير ثقافة المؤسسة، وأن تكون هنالك الإرادة، ويجب أن يكون ذلك المعيار. إذن إن إرساء هذا المعيار هو مهم، وهذا في صميم ما تحدثت عنه ميشيل. دعنا ننتقل إلى السؤال التالي إليك السيد الرئيس وهنري من كينيا. شكرا لسؤالك. وقد اختفى. ها هو السؤال قد عاد، والسؤال كالآتي: نحن نعيش في عالم يسخر فيه الذكاء الرقمي ويتغير العالم. كيف يمكن التفكير في خلق وظائف وفرص العمل مع عالم يتسم اليوم بالكثير من عدم اليقين؟ نحن نعيش في عالم نتحدث عن من يأخذ حصتي من هذه التورتة ومن هذه الكعكة كلها. إن هذه التورتة يتضاءل حجمها. دعينا نخطو خطوة إلى الوراء. كثير من هذه المشاكل بدأت مع الأزمة المالية، وفي العام 2010 وفي العام 2020. اليوم هذه التورتة يتسع حجمها، ويقوم البعض بالمقارنة من يأخذ قسم أكبر من هذه الحصص. التحدي والطموح يجب أن يرتكز على تعزيز قدرة الطبقة الوسطى وتنميتها لمليارات من الناس خلال السنوات الخمس القادمة، وذلك في الدول الناشئة. هذا ليس فقط مسألة افتراضية. هنالك ملايين من الشباب يدخلون سوق العمل في السنوات الخمس القادمة، وإلى حين هؤلاء مدربين تدريبا أفضل من أسلافهم. هنالك من هم في وسط شريحة الدخل المنخفض يصبون إلى الصعود إلى الطبقة الوسطى، وعلينا أن نفكر في تأثير كل ذلك على مسألة الاستهلاك حول العالم وما يمكن أن تدره من منفعة. اليوم البنك الدولي يفكر في توسيع حجم هذه الطرق لكي يتمكن الكثيرون من المهارات وكسب المهارات وتحقيق وجني المزيد من العائد. في عصرنا هذا
لا يزال هنالك الكثير ما هو متبق في مسألة سلاسل القيمة والتقدم. مثلا أعطيكم هذا النموذج للاقتصاد الصيني. مثلا إن الاقتصاد الصيني يتقدم، وهم يحسنون من التكنولوجيا وذلك اليوم نشهده في هذه الحرب، حرب الرسوم. تحولت الصين خلال السنوات 25 الماضية من الصين إلى مناطق أخرى في آسيا وفي نيجيريا وإثيوبيا. أيضا قد حولت الصين قدرات تصنيع إلى مناطق أخرى. إن تحولت الصين إلى منطقة دول أفريقيا دون الصحراء، 25% من صناعة الألبسة و15% من صناعة الأحذية إلى دول إفريقيا دون الصحراء. هذا يعني هو مضاعفة القدرة الإنتاجية في منطقة أفريقيا دون الصحراء، والشيء سيان لجنوب آسيا. هذا يعزز هذه القدرة. إنه التطور الطبيعي للاقتصاد الصاعد والذي ينجح، وكان يسمى بنمط البطة الطائرة. أما الصينيون يشيرون إليه بأنه الدراجون، التنين الطائر. إذن للقطاع الصناعي قدرة نمو كبيرة مضطردة بشكل كبير. أيضا قطاع الصناعة الغذائية، وأنا أحب الكاجو وفيها الكثير من المواد المفيدة، وهي من منطقة كوتاوا، هي من الكوت ديفوار، ساحل العاج. إن ساحل العاج تصدر الكاجو الطبيعي، وبعد ذلك يصدر إلى إحدى الدول النامية ويتم تعبئته. إن سعر هذا الكيس للكاجو الذي احتسيته خلال وقت الغذاء لا يبدأ بهذه التسعيرة. إن الكثير قد تغير منذ الاستقلال في دول إفريقيا. من الأيام التي كان يتم استخراج فيها الموارد لم يتغير الكثير من تلك الأيام. إن عدد الوظائف وحجم المنفعة والاستثمارات في هذه الاقتصادات المنبثقة عن القطاع الصناعي الغذائي هو هام جدا. أيضا إن الاختصاص في منطقة جنوب شرق آسيا ومع الآسيان وغيرها من المنظمات ذات الصلة، إن جنوب آسيا يتسم بالبطء ولكن له قدرة زاخرة. أيضا هنالك منطقة التجارة الحرة في إفريقيا ولم تنطلق بما يكفي حتى الآن. إن التكلفة هي أعلى في إفريقيا مقارنة مع جنوب شرق آسيا. إن حجم هذه الأسواق الإقليمية يسمح باستثمار في طرق تعلمنا ونستفيد من تجربة جنوب شرق آسيا. يجب الاستفادة من هذه التجارب الإقليمية وبين أفريقيا والاتحاد الأوروبي، وأفريقيا ومنطقة الآسيان والاتحاد الأوروبي والCTTP وهذه الكتل الاقتصادية. هذا يخفض من حواجز
العائق أمام التجارة وتسمح لنا بالاستفادة من بعضنا البعض وأن ننمي الطبقة الوسطى حول العالم. بالنسبة للنقطة التي تثيرها، أنت تتحدث عن النتائج التي قد يستفيد منها المرء في التجارة المترابطة إقليمياً. أريد أعتذر لأنني تحولت قليلا ولك الكلمة. أعتقد بأن الرسوم الجمركية المنخفضة جيدة للجميع وأن العالم النامي يستفيد من ذلك. بالنسبة للتجارة بين الأقاليم والتجارة الثنائية في التبادلات الثنائية، إن نظرنا إلى صفقات التجارة الإقليمية والثنائية مفيدة جدا. إن CPTT وغيرها من التي هذه الاختصارات الاصطلاحية التي تحدث عنها الرئيس هنا، هذا يشير إلى نجاعة التجارة في هذه الدول. إذن نعود إلى السؤال ومسألة عدم اليقين وارتباطها حول العالم بالحصة المتوفرة حول العالم. سريعا تفضلي، لن أطيل الحديث. أعتقد أن الترابط الإقليمي مهم جدا. لدينا مذكرات تفاهم وغيرها من الاتفاقات الإقليمية، هذا أساسي. أيضا في هذا السياق الحالي ينظر الجميع إلى مسألة التنويع في المصادر، ولا يجب الاتكال على دولة واحدة لوحدها ويجب تنويع المصادر. شكرا رئيسة باشلي. السؤال التالي لكم. فيكتوريا من المكسيك كتبت ما يلي: أنا فيكتوريا من مونتري في المكسيك. سؤالي إليك هو الآتي: كيف يمكن تحقيق النمو الاقتصادي وتحقيق الاستقرار في أمريكا اللاتينية؟ ما الذي يمكن للحكومات أن تطلع به من أجل خلق الوظائف المستقرة؟ كيف يمكن تحقيق كل ذلك؟ في أمريكا اللاتينية في الكثير من الدول 70% من الوظائف هي في القطاعات غير الرسمية، و3/4 يعمل فيها المرأة والشباب. لا أعتقد بأن ذلك فقط يكبح جماح النمو، ولكن أيضا يزيد من عدم المساواة. إذن ما الذي يمكن للحكومات أن تفعله؟ يجب الاستثمار في البشر في القطاع التربوي والتعليم منذ الحضانة. هذا سينورهم عن قدرتهم في المستقبل. أيضا توفير فرص التدريب والتعليم العالي طبعا، ولكن أيضا التدريب على المهارات والقدرات. يجب أن يقترن كل ذلك مع المستجدات في سوق العمالة اليوم وفي المستقبل. هنالك متخرجين لا يرون فرص العمل بعد التخرج. ثانيا، كيف ندعم الشركات الصغيرة والمتوسطة، المشروعات الصغيرة والمتوسطة في أمريكا اللاتينية؟ تعاني من الكثير من العوائق. لا بد للحكومات أن تسهل المسارات الخاصة بالمشروعات الصغيرة والمتوسطة الحجم. لا بد أن ننظر في الأنظمة والقوانين الخاصة بالعمال لنيسر كل ما يلزم. أيضا يجب أن ننظر في النواحي التي تعاني من انخفاض الإنتاجية، وعلينا أن نعزز نظم الحماية الاجتماعية. فإن العامل في القطاع غير الرسمي سيهتم أكثر في الانضمام إلى المسار الرسمي للاقتصاد. خلال الجائحة في
كثير من الدول أمريكا اللاتينية قدمنا الدعومات الحكومية إلى من خسروا وظائفهم وغير ذلك. أما قطاعات محددة فلم تستفيد. إذن علينا أن نوفر المجال للعمل الذاتي السيلف امبلويمنت، وأيضا الانتقال من القطاع غير الرسمي إلى القطاع الرسمي. سنحقق المزيد من النمو الاقتصادي عندما يكون المرء أكثر إنتاجية ويعمل في المشروعات الصغيرة والمتوسطة، وهي أيضا مسألة الكرامة والاحترام والاستقرار. نعم. سأنتقل إليك يا أوجي كريس من الولايات المتحدة. لقد تحدثتم عن البعض من هذه القطاعات خلال الساعات الماضية. هل ساعدتنا في فهم لماذا تضع الأولوية على هذه القطاعات ذات الصلة؟ أيضا الشخصان هنا منخرطان في مجلس العمالة، وأنا ممتن لجهودهما. لا يرتكزون فقط على النموذج السابق للنمو في الدول الناشئة. علينا أن نتخطى هذا النموذج لننظر إلى الفرص الممكنة محليا. طبعا قطاع البنية التحتية، الفعالية والرقمية، علينا أن ننظر في المدارس، المطارات وغيرها يتوفر لها المهارات اللازمة لتشغيلها. ثانيا الزراعة كمشروع صغير، لقد تحدثت عن ذلك ميشيل والآخرون. إن المزارع الصغير إن سمحنا لهم بالنفاذ إلى سماد أفضل وحماية أفضل وأسواق أفضل لمحاصيلهم وتأمين أفضل، هذا سيزيد من الإنتاجية. إن لم نوفر كل ذلك سيؤدي بالشباب إلى بيع أرض الآباء وأن يصبحوا فقراء في المدن. أيضا لابد من الحديث عن الرعاية الصحية وعن ضرورة توفر الأخصائيين الفنيين في مجال التمريض وغيرها من القطاعات الضرورية في قطاع الرعاية الصحية. تحدثت عن ذلك أيضا الوزيرة رانيا عن الأثر المتعدد للسياحة وكيف الوظيفة في قطاع السياحي تؤدي إلى وظائف متعددة غير مباشرة في قطاعات أخرى. يجب الحديث عن الاستهلاك الإقليمي. أنا لا أتحدث فقط عن الاستخراج، وإنما عن وظائف تضيف قيمة مضافة محليا. ونحتاج أيضا إلى التحول في مجال الطاقة. اسمح للناس بالحصول على قيمة أفضل بفضل عملهم. هذه الركائز الخمس مهمة. أيضا طبعا مسألة الحضانة للأطفال المناسبة والتدريب والمهارات. أنت ترى حيث يتم خلق فرص العمل. لدينا شاب من منغوليا يود أن يطرح سؤالا عليك. أهلا، اسمي ناران زايا وأنا من منغوليا وعمري 22 عاما، وسؤالي هو عن الذكاء الاصطناعي. فهناك نرى أن ماذا يحدث بالنسبة للتقدم في الذكاء الاصطناعي بالنسبة لسوق العمل والذي سيبعدنا عن الوظائف، وهناك من جانب آخر نرى أن الذكاء الاصطناعي يكمل سوق العمل ومساعدة الناس أن يكونوا أكثر إنتاجية. في وجهة نظرك كيف الذكاء الاصطناعي والتقنيات المتقدمة تؤثر في خلق الوظائف؟ شكرا. هل تتفق مع هذين السيناريوهين؟
اسمحوا لي أن أعود إلى شات جي بي تي لكي أجيب على هذا السؤال. أنا غير مسموح لي أقول، وأقول الإجابة هي نحن لا نعرف بشكل مقدم فيما يتعلق أن استخدام الذكاء الاصطناعي سيستبدل الأناس أم سيضيف، ولكن هذا سيتوقف عما سنقوم به الآن. وفيما يتعلق في مجال التعليم من السنوات الأولى مرورا بالتدريب والمهن، إذن الموضوع يتعلق باستخدام الذكاء الاصطناعي. وعندما نتحدث على الدول النامية يجب أن نركز كثيرا على ما هو أسلوب هنا، من الذي سيفوز في مجال الذكاء الاصطناعي. قد تكون لعبة، وخاصة عندما يقوم الاستثمار بها في بورصة، ولكن الموضوع الأهم هو كيف نستخدم الذكاء الاصطناعي. وكل شيء نوقش في مجموعة المتحدثين السابقين وما تحدث عن أنجاي أن الذكاء الاصطناعي وشكل بسيط زاد من الإنتاجية في كل قطاع، وله بالتالي إمكانات كبيرة جدا في الدول النامية، ما يسمى حتى في تحسين الدقة في مجال الزراعة، ما هو الحجم المناسب من المياه، ما هو الحجم المناسب من الأزمدة، والنوع المناسب والوقت المناسب له. إذن هذا يؤدي لزيادة كبيرة في الإنتاجية الزراعية، لأن إخراج الناس من دائرة الإنتاجية الضعيفة هو فعلا الطريق الصحيح لإيجاد فرص عمل، وما تحدث عنه جاي في أفراد ذوي مهارات أكبر ودخول أعلى، ولكن نخرجهم من هذا الكمين الخاص بالإنتاجية المنخفضة. والذكاء الاصطناعي يسمح لنا بالتالي أن نحقق بشكل أفضل من الوضع السابق. هذا يذكر عندما وسألتك آي جاي منذ عام مضت هم أن ما يسمى ببرنامجكم المهمة 300 لتوفير الطاقة الكهربائية 300 مليون نسمة في أفريقيا. هل من يريد أن يزيد حول هذا الموضوع المتعلق بالذكاء الاصطناعي والأثر الناتج عنه الذكاء الاصطناعي؟ ميشيل تفضلي. لقد تحدثنا حقيقة عن هذا الموضوع بالأمس عندما نتحدث على قواعد البيانات الكبيرة واستخدام الذكاء الاصطناعي. والتحدي الحقيقي هو عدم توفير الفرصة في أفريقيا ودول أخرى للذكاء الاصطناعي. فمن ناحية نظرية هذا شيء رائع، ولكن ما هو الوقت الذي سيستغرق لتطبيقه من مكان إلى آخر؟ وهذا سيتفاوت مكان آخر. كيف ندعم هذه الدول لكي نوفر لهم هذه الفرصة الحقيقية عن الذكاء الاصطناعي وعن أي شيء آخر؟ نعم، قال لي صديق في أن السياسات هي حالة من العقل وحالة من أيضا الوظيفة، وبالتالي كيف يمكن أن نخلق فرصة عمل لنخرج من الفقر؟ ولابد أن نفهم هذا ونطبقها ونهتم بخلق الوظائف، لأنها هي أفضل وسيلة. حتى لأن نحن هنا داخل مؤسستنا لخلق التغيير، وهذا ما نركز عليه. ولا يمكن فقط أن نحقق هذا بأموالنا فقط أو بأموال حكومات غنية مثل سنغافورة أو حتى مع دول منخفضة أو متوسطة الدخل، لأنه لا يوجد في النهاية أي أموال كافية لنعمل بشكل فردي. ونحن في حاجة قطاع الخاص، ونحاجة إلى رؤوس أموالهم وابتكاراتهم وأفرادهم، وأيضا تركيز عملهم وبالشكل الصحيح. وإذا قمنا بذلك فالجميع يفوز، الحكومات تفوز، القادة السياسيين يفوزون، القطاع الخاص يفوز، البنك العالمي والبنوك التنمية الأخرى تفوز، والأهم من ذلك الشباب يفوز. ولكن من الذي يمكن أن يحججني ويقول أن فكرتي هذه فكرة خاطئة؟ حسنا، شكرا. نشكر مجموعة المتحدثين، ونتمنى حقيقة أن كان هذه جلسة تتسم
المشاركة وبالمعلومات، وأرجوكم أن تتواصلوا بأفكاركم عبر التغريدة هاشتاج WBG meetings أيضا. والآن يمكن أن نلتقط صورة، ولكن أشكر أيضا السادة الحضور.